بحكم وجود أطفال في المنزل. ولكن هل تعرف ما هو سر استخدام هذه الأداة بالتحديد في الطيران؟ للقصة جذور حقيقية، ربما لأنهن نساء، ولأن المكنسة إحدى أدوات العمل المنزلي، المجال الذي كان وقفا على النساء تماما في القرون الوسطى. ولكن الإجابة بطريقة أكثر جدية هي أن هذه القدرة على الطيران متوارثة عن مكنسات الكهنة في الحضارة السلتية بغرب أوروبا، وهي مكنسات مصنوعة من خشب الوزال القادر على اكتساب القدرات السحرية، وأن هذا الخشب خامة غير متميزة أتاحت لمن يشتغلون بالسحر إخفاء أنشطتهم غير المشروعة، مؤكدا أن الساحرات طورن هذه الآلة الطائرة عن طريق التعاويذ السحرية والدهانات، غير أنهن لم يخضعنها للاستعمال بصورة دائمة. وكانت الساحرات تذهبن إلى اجتماع السحرة، حيث يمارسن السحر ويؤدين بعض الطقوس على متن الخنازير البرية والتيوس والحيوانات الأخرى التي يرسلها الشيطان، أو ربما يذهبن عبر زوبعة من الهواء، كما كتب المؤلف الفرنسي جومينيك كامو في كتابه القدرات الخارقة وأعمال السحر، مشيرا إلى أن تصوير الساحرات على متن المكانس لم يبدأ إلا في القرن ال15.